ازيكم؟ عاملين ايه؟ معاكم عمر عبد الرؤوف، فيديو جديد. فيديو النهارده مروان بابلو وماندو، اغنيه وش. اوكي، الاغنيه دي طبعا كتبت لي اول ما بدات، اوكي، من شهر حاجه زي كده، ونسيت اعملها، واتكتبت لي تاني من قريب. اوكي، فانا قلت نويت ان انا اعملها. نشوف الاغنيه دي بتتكلم عن ايه، ويلا ليتس جو. في عربي. اوه، ليتس جو ليتس جو. دب بارد دب بارد الرسم. اسكندرية، يلا نشتغل. هو منين اصلا ماندو؟ If I don't like it I'ma leave. I don't want no drama this year. I'ma focus on myself, need a pass on the shelf. Every motherfucking song sincere. I got everyone I care for. غشلة على طريقته مش حلوة. انا شايف يعني هو من غير كانت تبقى الاغنية حلوة على فكرة. انت مش محتاج على فكرة حد يغشلك على لو في حاجة مش حلوة. صباح الفل، عادي يا برو، يعني مش هيبقى في مشكلة. بس ايه دي؟ ماشي، ما علينا، خلينا نكمل. Right here, I see my enemy in the mirror. Can't show fear, cause I got none. Me when I care for, standing right here. I see my enemy in the mirror. Can't show fear, cause I got none. Every part take a shot and it's only round. I can't show fear. Okay, wow. One. مش فاكر حد من الناس اللي هم الدعاء، كان اللي بتفرج على الدعاء الفتره دي، كان بيقول ان مش عارف كان سيدنا محمد حاجه زي كده صلى الله عليه وسلم، او حد من الصحابه سيدنا عمر او حاجه زي كده، انا مش فاكر قوي بالظبط. كان بيقول ان انت لو في حد بتتناقش معاه، اهم حاجه ان انت ما تبينش مشاعرك او اللي هو تطلع او تبين له ان هو عمل اللي هو عايز يعمله، فاهم؟ يعني مثلا حد بيحاول يضايقك بالكلام او يلقح عليك، ما باينلوش ان انت متضايق، فاهم؟ اما اعتقد حاجه شبيهه لكده، فكلامه دي ده صح. عمرك ما تبين لو حد بيواجهك او عكسك في الكلام، اوكي، يعني عكس كلامك، اوكي، ما تبينلهوش ان انت متضايق. باين له اللي هو عادي، صباح الفل، قشطه، اللي هو طز، فاهم؟ قول اللي انت عايزه، طز، فاهم؟ هو صح. برو مش لازم. دي مش حلوة. اوكي. جدعان بذمتكم الحتة دي مش يعني حاولوا تلقوا. دي بجد مش حلوة. مش حلوة انت من غيرها، اقسم بالله كده تبقى الحتة دي جامدة فشخ. انا مش شايف ان هو محتاج حد يغشلق عليه، انا مش شايف ده. Lucid, I love it, everything's clear. I can see them running in circles, it's like a circus. Everything they do is useless, so they might as well stop with the fake shit. I can see right through the shit they doing. But it's all cool, I don't play by the rules. A lot of people gonna judge me, try to walk in my shoes. اوكي، الحته دي ماشي، اوكي، كانت تبقى مقبوله، بس في الاول دي ما كانش لازم الحاجات دي. مش اوكي. Who's trying to look through my eyes? You can't handle the view, cause most of you just live lies. I know my life a bit true. Now I'm living in the present, that's my gift, that's my gift, that's how. I'm just really glad that I exist, that I exist. Smoking on that sticky, I'm convinced, I'm convinced. If I look up at the stars and make a wish that it will come true. That it will come true. That it will come true. Pablo, انت جيت منين يا بابلو؟ أحلام كتير أحلام الوقت قليل، بتشاف لما الدنيا تليل. بيبي من جوايا ميت، فكرة إن
مني بس مش مبين. ده الفانوس وده المارد، الهموم هنا اتشالت. جبت ازاز انا امبارح صحيت الصبح مش فاكر. I just got some money، ما فاضلش غير تشينج. بتعلمني اسباني بس البوسه دي فرنش. بس البوسه دي فرنش غير تشينج. بتعلمني اسباني بس البوسه دي فرنش. ده مش ملاك صاحبي، بلاش تعكر لي الملاك. تحكمش عليا انا مش ملاك، لا مش ملاك، لا مش ملاك. مهتمش برايك اهتم بالهدوم، محتاج لي مهتمش برايك اهتم بالهدوم يا ابن اللعيبه. لا مش ملاك، لا مش ملاك. مهتمش برايك اهتم بالهدوم، محتاج للسلام ومحتاج للهدوء. صحابي من صغري كبرنا مع بعض، الشغلة ما بيخشش فيها النوم. I don't give a single fuck about a bitch، I'm so really glad that I exist. I just want the face، انا عايز الكيد. I just want. كان في اغنية كان هو اصلا معاه مرسيدس. What I'm gonna do if I make a wish، that it will come true. What I'm gonna do if I make a that wish that it will come true. بلد الناس الجامدة فشخ في الراب. اوكي انا يعني واو. انا كنت ساكن في مبنى من مباني دي، كنت قبل ما اجي نوع ايطاليا، كنت مش فاكر، بس كان فترة جميلة جدا. مش عارف قعدنا اسبوع حاجة زي كده، وكان واو. انا ليا اصحابي من اسكندرية، افتكر لما كان يجي القاهرة ولا حاجة وانا اروح له اسكندرية، كنا نقعد نتخانق اللي هو انت ايه اللي جابك القاهرة. اوكي القاهرة مش حلوة، كنت اعمله كده. القاهرة مش حلوة، ايه اللي جابك القاهرة؟ يقول لي وانت لما بتيجي اسكندرية ايه اللي بيجيبك اسكندرية؟ اسكندرية مش حلوة. نقعد نتخانق مع بعض، فاهم اللي هو اني احسن واني احلى. اللي هو بقول له يا ابني اسكندرية احلى، الجو احلى، مش عارف ايه. يا عم اسكت يا عم، انت مش فاهم حاجه، مش عارف ايه. لا يا عم القاهره احسن، القاهره اوسع، القاهره مش عارف ايه. اقول له لا يا عم اسكندريه احسن، جواها احسن، مش عارف ايه. نقعد نتخانق كده اللي هو انت ما بتفهمش حاجه. اقول له انا لما افهمش انت لما تفهمش. نقعد نتخانق كده اللي هو مسخره. انا بحب فعلا اسكندريه لان جواها بيفكرني بايطاليا. ما علينا، ده كان لايك، يا رب يكون لايك عجبكم. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد، ويلا تشوس.